سائل تنظيف الزجاج من الأشياء المهم فحصها دورياً. تأكد من فحصه إذا كانت أي من رشاشات تنظيف الزجاج لا تعمل، أو ظهرت أي من رسائل التحذير على شاشة العرض المتعددة المعلومات. في حالة إضاءة ضوء إشارة التحذير، قد يكون خزان سائل تنظيف الزجاج فارغاً. عندها يجب أن تضيف له سائل التنظيف. لا تضف سائل تنظيف الزجاج عندما يكون المحرك ساخناً أو دائراً، لأن سائل تنظيف الزجاج يحتوي على الكحول التي يمكن أن تشتعل في حال انسكابها على المحرك أو أحد القطع الداخلية للسيارة لا قدر الله، فذلك قد يؤدي لتشقق الأسطح المطلية على سطح السيارة.